السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة موراتيك على الفيسبوك وكذا اليوتيوب في هذا اللايف يعني القصير اللي نتحدث فيه اليوم على القوانين الجديدة للسفر طبعا اللي حيبداو يابليكيوها بداية من يوم غد الموافق لي 21 اكتوبر 2021 خصوصا انه الجزائر راها محطوطة في لا ليست روج. الوغ بالنسبه للقوانين هذه قاعدين تلقاوها بالتفاصيل يعني اللقاحات المقبوله والغير مقبوله، الناس اللي عاملين فاكسان وكيف حتى يفوتوهم، الحكايه تاع تروازيام دوز بالنسبه للناس اللي عاملين سينوفاك. يعني هناك تفاصيل يعني جد مهمه في اللايف هذا، لكن قبل استهلال هذا اللايف يعني وقبل تقديم وبدايه اللايف هذايا حبيت ننوه النقطه مهمه انه الرقم الهاتفي تاعي انا راه متوفر فقط من 10:30 الصباح حتى 3:30 العشيه، لذلك اضطررت يعني لغلق الخط يعني في الاوقات الخارج العمل، بحكم انه كاين بزاف ناس راهم يعيطوا على 12 تاع الليل، 11 تاع الليل، 10 الصباح، 9 الصباح، 7 8 6. وهذه راها لين سبيسيال تاعي انا، يعني اصحابي والناس اللي عايشين في الانتوراج تاعي ولات ما تلحقهمش الداله باش يشدوني، خصوصا العائله ولاو ما ينجموش يشدوني. دونك عملت لو كود قفلتها كاريمون لا لين باش تعرفوا باللي الوقت تاعي نتاع الاتصالات هو من 10:30 حتى ل 3:30 لا اكثر ولا اقل، يعني هذا هو الوقت اللي غنكون فيه متوفر لكم طبعا. الور بالنسبه للقوانين، القوانين تلقاوها في الرابط يعني تاع البايتلي اللي حطيته. الرابط هذا هو رابط بدون فيروسات طبعا وبدون اعلانات ومشاكل يعني اللي تسبب لكم في الاورديناتور تاعكم ولا التليفون. القوانين راها سامبل، لا كانك عندك سينوفاك ولا سينوفارم فرنسا ما راهيش مستعرفه به، يعني لازم عليك تخوازيام دوز تاع استرازينيكا والى فايزر تضربها لتما في حاله ما اذا كان عندك سينوفاك. دونك واذا كنت نتايا سينوفاك والا اذا كنت نتايا عامل لو فاكسان استرازينيكا والى فايزر يعني تنجم تعدي ديريكتومون وتعدي على بي سي ار في الايروبور. في حاله ما اذا اكتشفوا بلي نتايا راك بوزيتيف الكوفيد بي سي ار بلس 10 ايام حجر صحي. في حاله ما اذا لقاو بلي نتايا البي سي ار تاعك نيجاتيف بلس لو فاكسان ما تفوتش الحجر الصحي يعني بصوره طبيعيه تخرج ديريكتومون. والحجر الصحي 10 ايام هذيك تخلصها نتايا في اوتيل والا في مجمع يعني الحجر الصحي، والمجمع هذا راح يكون محروس من طرف الامن والا لي فورس دو لا لوا بوبليك. الور بالنسبه لفرنسا هذا موضوع يعني مفروغ منه، والا كاينه حالات يعني خصوصيه بالنسبه للناس على سبيل المثال اللي يعانيوا من مرض الكانسير اللي نطلبوا لهم ربي يخفف عليهم. هذوك الناس جينيرالمون لي كونسيرو تجبد جوست لاتيستاسيون بلي كونسيرو تفوت بي سي ار. اذا لقاو عندك بي سي ار كوفيد بوزيتيف اوتوماتيكمون راح يعاقبوك حجر صحي لمده 10 ايام. اذا لقاوك نيجاتيف راح يخرجوك ديريكتومون، لانه الناس اللي كونسيرو على بالنا كاع باللي الفاكسان ما يشتدش فيهم، لهذا دونك عندهم حاله خاصه هذوك. بالنسبه للناس اللي عندهم لقاح استرا موديرنا والا جونسون اند جونسون والا سبوتنيك، هذوك الناس يعني عدي طبعا ب طريقة عادية جدا بصورة عادية جدا، لكن قادرين يشرطوا عليهم دوز تروازيام دوز والا يشرطوا عليهم بي سي ار زائد حجر لمدة 10 ايام. يعني هذه قوانين السفر يعني اللي راها حاليا مطبقة على الجزائر يعني بداية من يوم غد الموافق ل 21 اكتوبر 2021 في انتظار طبعا اغلاق والا في انتظار طبعا تغيير هذه القوانين، انه الجزائر من ليست روج قادرة تهبط ليست اورانج مالك تولي ليست فيغ وتولي لا سيركيلاسيون ايريان يعني تمشي بصورة عادية جدا. بالنسبة لإسبانيا، إسبانيا راها موافقة على لو فاكسان تاعنا اللي هو سينوفاك والا سينوفارم، يعني تفوت نورمال تروازيام دوز تاع استرازينيكا والا فايزر تخلصها في الايروبور ولا ديرها هنايا في الجيري بلوس لو بي سي ار وتخرج عادي جدا. بالنسبه لايطاليا، ايطاليا القوانين تاعها راها ايضا مخففه، ما همش يشرطوا نفس القوانين اللي تشرطها علينا فرنسا، بحكم انه فرنسا راها تحاول تقيس الجيري، راها تحاول يعني كوتي دبلوماتيك، يعني هذيك امور بين دوله ودوله، يعني لانه باش تقيس دوله لازم عليك تقيس الشعب تاعها باش الشعب تاعها هو اللي يتحرك ويحتم على شو اسمه شكون حمزه هذا، علاه حمزه واش دار لك
سبوتنيك وي اوتوريزي ان فرانس مي افيك 3 دوز ولا بي سي ار على حسب الفواياجور وعلى حسب لي كليون اللي داروا عندي دوموند دو فيزا تاعهم ورجعوا طلعوا باغ اكزومبل لفرنسا. سبوتنيك ما هضرهمش عليه يعني عدى بصوره عاديه جدا. بالنسبه للناس اللي راهم حابين يفواياجيو لتركيا، تركيا تنجم تفواياجي لها بصوره عاديه جدا حتى لو كانك ماكش فاكسيني تعدي بي سي ار، ولا كانك فاكسيني تعدي بي سي ار. يعني البي سي ار هو في كلتا الحالتين امر اجباري. نزيد نعاود بين قوسين الرقم الهاتفي تاعي راه مفتوح من 10:30 3:30 ماشي طول طون، لانه ما عدتش نقدر يعني تلمو لا فامي تاعي عادوا يعيطوا لي ما يشدونيش، تلمو يزابيل بزاف وانتم ما راكمش عاذريني للاسف. راني نجاوب على كل مكالمه، راني نستقبل في كل زبون في المكتب تاعي في العنبه من 10:30 ل 11 ل 3:30. يعني وصلت الماكسيموم تاعي، هذا هو الماكسيموم. تعبت يعني على هذيك، راني حبيت نواهكم بركا وميم طون راني نحكي وهم قاعدين يعيطوا لي يعني كي لي ما هضرتش. لا علينا. بالنسبه لا دوموند دو فيزا بور لا فرانس بروميير دوموند راها كاينه، راها متوفره على مستوى مركز تي اس كونتاكت عنابه، على مستوى مركزيه فاس جلوبال، وكذا مستوى مركز تي اس كونتاكت وهران، لكن قليله نوعا ما بحكم انه كاين هناك شارج كبير على لو سيرفيس. بالنسبه المكسيك اللي درت عليها دغنيغ فوا فيديو راها بدات تاكسبتي حتى هي طلبات فيزا سياحيه الحمد لله. كاين سيغتان كليون اللي بداو يبوستوليو، لكن حطوا في بالكم باللي كاين كوتا راح تفوت تدي الفيزا، مي كاين كوتا نقدر نقولوا باللي القنصليه ما راحش تمد لها، راح تصعب نوعا ما في الحصول على الفيزا. بين قوسين اللي حاجه اللي لاحظتها في المكسيك انه اغلبيه تاع الشباب الجزائري يبيع نفسه مقابل الاوراق، يبيع نفسه مقابل الاوراق لامراه تفوتوا ب10 سنين يبيعوا نفسهم يعني سي غاف. انا ما نكذبش عليكم، طلعت لوروب درت في لوروب، لكن لقيت باللي حنطيح قدري قيمتي راح تطيح. روحت ديريكتومون، يعني انه الانسان مستحيل يبقى حراق تما، لانه حراق بصوره قانونيه سواء الجيري سواء لا فرنسا سواء الالمان سواء الاسبان راهم ولاو يرجعوا الجزائر، ما عادوش كيما قبل. بقات غير ايطاليا ما تزالت ما ترجعش الحراقه لي زالجيريان. جوست تعطيك الكيت تاعهم بركه الخرطيه كما يقولها في تيسالونيكي في لاغريس فقط. يعني هذا واش كاين. بالنسبه للمكسيك راهم فايقين بكم الامباساد باللي انتم راكم دايرين جوست طريق باش تعديوا على امريكا، لكن ايضا يمكنكم طبعا الزواج باجنبيه وكذا الحصول على الاوراق من اجل تسهيل عمليه الدخول الى دول اخرى، بحكم انه جواز السفر المكسيكي اقوى من جواز السفر الجزائري. لكن الثمن هذا هو اعوام والا سنين من عمرك حتى ستضيع مع انسان لا يقدرك، يقدر فقط جسدك، يقدر فقط شكلك من اجل الاوراق. يعني tu seras contrôlé par une personne qui profite de toi, qui profite de ton corps, qui profite de ton âge juste pour avoir les papiers. كل انسان ومبدا تاعو، انت لك حب بروحك عجل الاوراق. دول أخرى يعني راها مفتوحة، هي الدول العربية راها مفتوحة كمصر، لبنان، الإمارات، دبي والسعودية راها مفتوحة عادي بي سي ار تفوت نورمال. بالنسبة للناس اللي راهم حابين يفواياجيو لتونس، تونس هناك رحلات إضافية راها تمت زيادتها فقط. يعني دو هما المعلومات اللي كاينين حاليا على حسب المصادر تاعي الموثوقة. دونك حكينا على دول البلقان. دول البلقان يا أخي كريم واش نحكي لك واش نخلي لك، راني عديت عليها دول البلقان. بديتها من تركيا، حكمت البيز اسطنبول، ادرنا، من ادرنا ابسالا، من ابسالا عديت على كافالا، اورشتيادا، تسالونيكي، ايغوميتسا. يعني فتهم هذوما كل فتهم يعني عن خبره، ماهيش عن يعني شيء شفته في الفيديو ولا حاجه. والحاجه اللي شفتها باللي شبابنا راه يضيع، راه يوصل حتى يبيع نفسه عجل مجرد انه ياكل خبزه، مجرد انه يلقى وين يبات. يعني سا سي ان بو ديغرادون. هذا ما نقبلوش نفسي انايا وما نقبلوش الخيرات الجزائريين. دونك دول البلقان حاليا راه الحال بارد، لكن احسن وقت من اجل العبور بين تركيا وكذا اليونان هو في وقت جانفي فيفري مارس، يعني وقت البرد هذاك هو سورتو جانفي راهي احسن بيريود. جوست تحمل مجرد ساعتين من 5 الصباح ل 7 الصباح، وتم درجه حراره الجسم حتكون درجه قليل، يعني الجسم راح يكون بارد. من 7 الصباح وطلع الجسم يبدا يسخن بالعقيله. هذيك هي الساعتين اللي تعتبر اصعب ساعتين في حياه الحراق. لا
بغض النظر يعني على الطريق اللي راح يمشيها هذيك كامله، والتعب والعناء والشقاء والجوع. يعني هادو كاع دي تخيك اللي واحد ما يقدر يوصفهم لكم. انا شفتهم بعينيا سواء مارسي مالغري مارسي اوروبا، وعقبت فيها بيريود ماشي مليحه، تحقرت فيها بيريود ماشي مليحه، بت حتى لبرا نورمال. يعني ديت خبره في 8 شهور اللي قعدتهم لتما. استعاودت رجعت، استعاودت طلعت، استعاودت رجعت، استعاودت طلعت 4 مرات، 17 دوله اوروبيه. لكن في الملخص العام يعني تاع الزياره تاعي ل 17 دوله اوروبيه وعدد المرات اللي سافرت فيها، لقيت باللي واحد حراق يعني ما عنده حتى مستقبل بدون يعني انك تتزوج، بدون يعني انك تلقى كونترا دو ترافاي اون فيرسيون سي دي اي، معناها كونترا دو ترافاي انديتيرميني، سينون انسى لي بابيي باسكو حاجه صعيبه بزاف، ولا دير دوموند دازيل. ودوموند دازيل فرحك رضوان، انك انسان طيب اخويا. والدوموند دازيل راها متوفره يعني للجميع، لكن يعني لازم تخير يعني كاتيجوري دازيل اللي تكون يعني متلائمه معاك يعني ومتوافقه معاك. اللي هي الحاله. حابه تخرج معايا في اللايف؟ لا علينا. اي سؤال تفضلوا طرحوه على اسبانيا. اول طلب سياحي بالنسبه لاسبانيا، اول طلب سياحي تاعها مازال ما راهوش مفتوح، راه مفتوحه غير بور فيزا افير فيزا ميديكال فقط، رانا نستناو في الجديد. بالنسبه لايطاليا راه خرج اشاعات انها راه فتحت طلبات الفيزا لاول مره، سواء سياحيه سواء افير. راهم يكذبوا عليكم، لأن القنصلية وكذا الموقع الرسمي للوزارة وكذا صفحة رسمية للقنصلية بالجزائر العاصمة لم تذكر شيئا عن هذه التغييرات اللي تعتبر تغييرات طبعا جذرية، بحكم انه راح يزيدوا كاتيجوري، لكن مستقبلا راح تكون. بالنسبة لأمريكا، أمريكا راها بدات تستقبل لي دوموند دو فيزا، لكن لي دوموند فيزا جوست تاع الجرين كارد، دوموند فيزا جوست تاع كاين سارتان كومونتير كيجيني فريمون نعافو الانسان، كون جيت نقدر نبلوكي هكا. تحيه حاره من الصيف، شكرا جزيلا اخي كريم من الصيف، ربي يحفظك. بالنسبه للفيزا الالكترونيه تاع البانيا، قبل ما تخمم تخرج بها لاوروبا خمم تخرج صح من الايروبور، لانه التوانسه يروحوا لها سون فيزا، بس في الايروبور يحبسوا يرجعوهم، لانه في الايروبور بعدا يحكيو معاك يستقسيوك اسئله اللي انت وحدك حيرجعوك. يعني يشوفوك انجان غير يشموا الراحه بك باللي انت راح تحرق، يرجعوك في الطياره اللي جابتك. بالنسبه لبريطانيا، بريطانيا راه فاتحه اصلا ما كانتش غالقه. يعني بريطانيا هي من الدول اللي ما غلقتش لا دوموند فيزا تاعها السياحيه، وكاين دي كليون داو بزاف عندي انا اللي حرت يعني واحد بوليسي دا، واحد يخدم في اوتو ايكول دا. يعني بريطانيا راها متوفره من يبدا كوفيد، ما قفلتش خلاص. على هذيك انا السيستم تاع بريطانيا نحترمه جدا جدا جدا. سمحوا لي نشعل الكارو باش نكمل معاكم اليوم اللايف، باسكو حاب نجاوب على اكبر قدر ممكن من الاسئله. بالنسبه للجرين كارد، الجرين كارد يعيطوا لها دي في ال، معناها دي لوتري. لا لو تخيل هذه القرعه العشوائيه الامريكيه، من اسمها تعرفها خويا العزيز، معناها قرعه عشوائيه تماركي فيها وتستنى حتى تخرج، اسكو تخرج انت في الليست والا لا. دونك بالنسبه للناس اللي يطرحوا اسئله ما تجيهمش الاجابه، وكاين روتار في اللايف، ما تخرجش من اللايف، بقى في اللايف بركه، على خاطر اجاباتك راح تلقاها. الامريك للشهر الجاي ان شاء الله كش ما يبان عليها جديد، حول طلبات الفيزا السياحيه لاول مره. خويا داسي سعيد، ربي يحفظك ربي يعاونك حتى انت، بون شانس بور طون فيزا. بالنسبه لتايلاندا، تايلاندا راها ماشيه نورمال، يعني تهز باجاجك، تحكم ريزيرفاسيون اوتيل كونفيرمي وتكون خالصه بي تاع الطياره. لكن تقدر تحاول تريزيرفي ان جيد، تروح لتما نورمال، الفيزا يكاشيوها لك في الايروبور بلا ما تشقي روحك ديرها من الجيري. بالنسبه للملفات يعني يروحوا جوست الموقع تاعي www.biromoratech.dz/dossier avec s على فان، معناها دوسيي تكتبوها بالاس. دوك يخرج لكم الملفات لجميع الدول.
طبعا في انتظار الاسئله تاعكم، وكما قلت لكم الرقم الهاتفي تاعي راه متوفر بين 10:30 حتى 3:30، يعني ما عندها حتى معنى كي ما تحترمش الوقت هذا، لانك دوغينافون مستقبلا الرقم هذا سيكون مفتوح من 10:30 ل 3:30 يعني على حسب توقيت العمل، لاني تلمو اجهدت نفسي، طلعت لي اتونسيون حتى 16.1 في العمر تاعي. انا طبيب قال لي 16.1 راه مش نورمال. على هذيك وليت نغلق الهاتف بحكم اني مام مع الخدمه كنت نجاوب على لي زابيل، ومع ذلك ما لقيتش تقدير يعني من طرف كثير من المتابعين، اللي هذا خلاني شويه ديسو. بالنسبه للناس اللي خرجوا في لا ليست يعني اكتوبر ان شاء الله يبداو التسجيلات تاعكم، ماذا بكم ما تضيعوش الفرصه. اجراءات دخول بريطانيا خويا مخلوف، راني قلت لك دير دوموند فيزا تدخل نورمال بريطانيا PCR، لانه بريطانيا راها مكلاسيا الجيري في الليست، ما هي اورانج ما هي روج، معناها في الليست بين البينين امبر. دونك في الليست امبر the amber list is considered as a list for countries that you can came from or go to without vaccination or just PCR. With the PCR you can enter the United Kingdom without any thoughts or any afraid. Don't be afraid actually. بالنسبه لي فول دوكا راهم بقاو يطيحوا، ولاو 7 ملايين 6 ملايين. بالنسبه للشهر شهر نوفمبر وديسمبر كي يوصل ريفيون لي فول راح يطلعوا حتى 9 ملايين، بحكم انه الريفيون هي بيريود دو شارج يعني. فيزا الكترونيه تخرج بها من تركيا، اذا كانت عندك فيزا تركيا عادي جدا تخرج بها، بصح لازم دير فيزا تركيا ملتيبل باش تقدر تخرج بها، باش كي يرجعوك من الايربور ترجع لتركيا، مش تحصل تما وتشري بيي وترجع لالجيري. يعني ابارامون ما كانش ناس مهتمين بالاسئله يعني. دونك انا طرقت الموضوع يعني القوانين تاع فرنسا، الموضوع هذا هو جد مهم. قوانين تاع المانيا اوتوماتيكمون لازم تكون عندك سيرتيفيكا دو فاكسيناسيون فايزر والى استرازينيكا، بدونها لا يمكنك حتى تقديم طلب. بالنسبه لكندا، الكندا راها تعدي بالPCR، واللي فول تاعها راهم يطرحوا الان بين 14 حتى 16 مليون فول الي روتور. باش تنستالي روحك في كندا ديفينيتيفمون لازم تلقى خدمه كونترا سي ولا تتزوج وتبيع نفسك. بالنسبه ليزانفيتاسيون راهم متوفرين بالنسبه للفلاحين، بالنسبه للناس ايضا اللي يخدموا في الدومين تاع لامبريسيون، الدومين تاع ليماجري، الدومين تاع لي باتيمون، هذوما كل ليزانفيتاسيون راهم متوفرين. انفيتاسيون بروفيسيونيل من عند الشركات يعني تجيكم حاجه مضمونه. باسكو عندنا اختي ايمان سالمي لايروبور صغير ادي اول نقطه، ولي ميزور دو سيكوريتي كونتر كوفيد يسقاموا للدوله، على هذيك لي فول راهم ناقصين. بالنسبه للجزائر العاصمه لايروبور دالجي هو اكبر ايروبور في الجزائر، لذلك لي فول راهم. بالنسبه للفيزا بلجيكا تقبل لي فيزا غير من نوع فيزا عائليه، معناها انفيتاسيون فاميليال، ولا فيزا عمل، ولا فيزا بالانفيتاسيون. فيزا توريستيك هي ولا فنلندا راهم سسبوندو من قبل كوفيد، سسبونداهم. بالنسبه للنساء الحوامل كي يحبوا يفوتوا لفرنسا، ماذا بكم تعلموا باللي لو كان انت حامل وحابه تولدي لتما، ولدك راح يولد تما، بس ما عندها حتى معنى، لانه القانون يقول باللي لازم واحد من الابوين يكون حامل للوثائق، سينو ما يقدرش ولدك يدي لي بابي في المستقبل حتى بحق الولاده. سينوفاك ما يقبلوش بالنسبه لفرنسا. يمكنكم التاكد عبر الرابط اللي حطيته، والرابط هذاك قمت بترجمته انا عن طريق موقع يعني ترجمه الكتروني، وحافظت طبعا على حقوق الموقع، وخليت الرابط الموقع اللي استخدمته من اجل ترجمته، لانه حقوق النشر تبقى دوما محفوظه. الور دابري وجي نشوف ما كانش بزاف لي كيستيون، اي انسان يحتاج حاجه الرقم الهاتفي راه متوفر من 10:30 ل 3:30. المكتب راه مفتوح من 10:30 ل 3:30. مرحبا بكم، كان معكم كالعاده مراد ستيك من ولاية عنا. بنقول لكم تهلاو لي في خاوتي، دمتم في امان الله وحفظه، والى اللقاء.